بطاطي كواك كواك يا بطاطي كواك كواك شو طعميكم كواك كواك أحبوا رز وأسماك كواك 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 يا بطاطي كواك كواك شو بتحبوا كواك كواك تسبحوا بالمي الرقراق كواك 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 يا بطاطي كواك كواك شو بتعطونا كواك كواك لحم وبيض للغذاء كواك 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 يا بطاطي كواك كواك انت حياتي كواك كواك ومثل رفقاتي كواك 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 يا بطاطي كواك كواك يا بطاطي كواك كواك شو طعميكم كواك كواك أحبوا رز وأسماك كواك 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 يا بطاطي كواك كواك يا بطاطي كواك كواك شو بتحبوا كواك كواك تسبحوا بالمي الرقراق كواك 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 يا بطاطي كواك كواك شو بتعطونا كواك كواك لحم وبيض للغذاء كواك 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 إذا أردت أن تصبح مجتهدا مثل القط جنجال ضع إعجابا للفيديو واشتراكا بالقناة.